السلام البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانين اموركم بخير؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو البنات اليوم فيديو اللي هو خارج عن المعتاد ان شاء الله. اليوم بروتين بسيط البنات كيف كنخدم في الدار. المهم البنات هنايا déjà شاركت معكم هاد الماكينة ولا العطريه، انا شريتها وقلت طحنتها حيت بغيت نغسل هذوك سميتها القراعي ديال العطريه. صافي قلت نيت نطحن العطريه ونقادهم، وان شاء الله نشارك معكم كيفاش كنغسلهم. هنا البنات الماكينة هذه رائعة البنات صراحة، كتخلي كتاخدي العطريه كتبقى طرية البنات. المهم خلينا في الموضوع ديالنا. قلت لكم البنات اليوم ما شاء الله بغيت نغسل القراعي ديال العطريه، وانا البنات كنغسلهم بواحد الطريقة اللي هي عادي، بلا صابون بلا ما بلا حتى شي حاجة، اللي صراحة طريقه عملية. وهذوك القراعي ما كيسدوش عندي، عارفين هذوك القراعي ديال ال inox غير كيوصل ليهم الماء كيصديو. صافي البنات كندير لهم انا هاد الطريقة وكيبقاو بقاو عندي، انت غتشوفوهم ما فيهم لا صدا لا حتى شي حاجة، ومده هما عندي كيبقاو بحال ما هكا. شوفوا فيهم البنات كيفاش توسخوا. قلت نشارك معكم الطريقة. هنا البنات هانتو كتشوفوا فيهم كي دايرين، طريقه ساهله بسيطة البنات. هنايا كناخذوا غير بيكربونات الصودا وما كنديروا معاها البنات حتى حاجة، لا صابون لا حتى شي حاجة، كناخذوها بحال ما هكاك البنات ناشفة، بيكربونات الصودا بوحدها ناشفة. صافي وكناخذوا البنات حلفه، يا اما هادي يا اما داك السلك الرقيق البنات، الجاكس الرقيق. انا ما كانش عندي، كانت عندي غير هادي وخدمت بها. كتشوفوا الطريقة، كتشوفوا البنات النتيجة اللي هي كتخرج رائعة. وكنحافظوا حتى على هاد القريعات هادو ما يصديوش لينا، لان ملي كنديروا ليهم الماء كتعرفهم كيصديو، حيت كيبقى فيهم الماء ما بين القرعة وهذاك ال inox كيصديو. صافي وما كتبقى صافي في ساعة كيخسروا نلوحوهم. علاش ما نحافظوش عليهم بهاد الطريقة البنات اللي هي رائعة. كتشوفوها نتوما، كتشوفوا النتيجة قدام عينيكم. كنديروا فيها البيكربونات الصودا حتى حاجة، غير هي بوحدها ناشفة وكنخدموا بها. صافي كنتبعوا بها بهاد الطريقة. وانتم البنات انا ما دايراش السلك، دايرة غير هاد الحلفه هادي الحرشه. صافي وهانتوما غتشوفوا النتيجة ديالتها كي دايرة. هانتوما البنات مسحوهم بشيفون اللي هو منديل ناشف ما يكونش فازك. وهانتوما البنات النتيجة كي دايرة قدامكم. انا البنات كما كنستعملها هاد الطريقة هادي، وكتشوفوا القريعات مصدين ما والو. هانتوما كتشوفوا البنات بهاد الطريقة. وبهاد الطريقة البنات يمكن لك تحكوا حتى المقالي ديال ال inox، ال cocotte ديال ال inox، اي حاجة ديال ال inox تحكوها بهاد الطريقة وكتخرج لكم بهاد. جبت لكم البنات طريقه بسيطة بلا تماره بلا حتى شي حاجة، وفي ساعة كتكملي العمل ديالك. البنات بحال ما هكا نتبعوا معها كلهم اللي حتى نكملوا ان شاء الله. هانتوما تشوفوا البنات النتيجة قدام عينيكم اللي هي رائعة، بلا صابون البنات، بلا تيت، بلا ماء، بلا حتى حاجة. شوفوا هادو اللي حكيم، شوفوا هادو اللي باقا. صافي قلت لكم البنات ونتبعوا بهذه الطريقة اللي حتى نكملوا الحويجات اللي عندنا كاملين. وما كديش البنات الوقت، في ساعة انا ما داتش ليا، ما كاملاش حتى 20 دقيقة لقاتني حكي مسحتهم كاملين ورجعت ليهم العطريه ديالهم ورجعتهم للبلاصه ديالهم. يلا البنات اللي عندها شي ديال العطريه تنوض تحكم ان شاء الله. الله يا اله الا الله البنات، الحمد لله والشكر لله. هادشي كنقولو صافي البنات، كنتبعوا بهاد الطريقة اللي حتى نكملوا كلهم القريعات اللي عندنا. شوفوا النتيجة البنات كي دايرة. صافي ونكملوا بهاد الطريقة. ايوا كيف دايرين، كيف عاملين، كيف اموركم؟ بخير صحيحه. ايوا البنات هادشي اللي الروتين اليوم هو هذا، نشاركو معاكم اللي حتى البنات ينوضوا يستافدوا منه. دايرين هاد القناة غير باش نستافدوا مع بعضياتنا، هادشي اللي كاين. صافي هاد الطريقة البنات. انتم مازال البنات رانا ما درتش السلك كيف قلنا، ملي كيكون السلك راه كتكون نتيجة احسن من هادي. حيت ما عنديش السلك صافي درت عاد سميتو، ولكن حتى هي خدمات النتيجة ديالتها زوينة. ونتمنى منكم البنات اللي وصل لهنايا ما تنساونيش البنات من les likes ومن ال partage ومن الاشتراك في القناة ومن الضغط على الجرس باش يوصلكم جديد القناة ان شاء الله. وهذا هو الفيديو ديالنا اليوم، بسيط البنات، ما فيش شي حاجة اللي هي خرجنا من الروتين ديال الطبخ وديال سميتو. قلت نشارك معكم البنات ان شاء الله، وباقي البنات غنشارك معكم ان شاء الله خلطات اللي هما رائعة باش نحكوا المعينات ديالنا ان شاء الله. ونتمنوا منكم البنات الدعم وال like، ال like البنات، لان ال like البنات هو اللي كيطلع الفيديو باش ان شاء الله نستمروا ونعطيو الجديد ان شاء الله، ان شاء الله يا رب العالمين. ايوا هذا هو البنات، هذا هو الروتين ديالنا، وهذه هي الطريقة باش كنحك انا القريعات ديالي البنات باش حافظت عليهم، ما بقاوش باش ما يصديوش ليا البنات. الانسان كيشري حويجه يتهلا فيها ويعرف كيفاش يغسلها وكيفاش سميتو باش تطول عنده مده طويلة. ايوا خليتكم البنات، هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالنا، ونتمنى انه يعجبكم وينال الرضا ديالكم. وما تنساونيش البنات من ال like ومن ال partage والاشتراك في القناة. اللي ما مشتركاش مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم، قناة وصفات ام سنان. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله، خليتكم في رعاية الله. فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل. وقلبي ببابك باك دليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب.